سلام بنات، نتمنى تكونوا بألف خير. كما راكم تلاحظوا اليوم جبت لكم واحد الوصفه روعه حصريه على قناه منوات عائشه لعلاج السعال. البنات اللي يشوفوني اول مره مرحبا بكم في القناه. الا بغيتوا تنضموا الى العائله تاعنا منوات عائشه ما عليكم الا تضغطوا على الزر الاحمر سبسكرايب او صابوني او اشتراك فضلا وليس امرا. ربي يحفظكم، دعمونا بلايك شاركوا الفيديو باش تعمل فائده. المهم انايا عطاتها لي واحد السيده ربي يحفظها ان شاء الله. دعوا لها وحنا ما سحقينا منكم غير دعوه الخير ان شاء الله. المهم وصفه لعلاج السعال ولا الكحه كي تكون مجهده وما ينفعكش دواء الطبيب، ما عليك غير لا انك ديري دواء العرب. المهم غادي نستعملوا هنايا الشاميه كما راكم تشوفوا. هذه يقولها الشاميه ولا هذاك تاع الجلجلان هذيك. المهم ها هي وين هذه هي كما راكم تلاحظوا. وعندنا هنايا المكون الاخر الاساسي اللي هو هذا زيت الزيتون. زيت الزيتون الاصلي صاي. واللي ما عنده زيت الزيتون يقدر يستعمل زيت الاكل، خصوصا الاطفال ما ننصحكوش ديروا زيت الزيتون، خش عندنا واحد الطريقه غادي نستخدموها. اطفال صغار تستعملون هذه الوصفه روعه، مذاقها مليح، يحبها الكبير والصغير. ما تستعملوا لهمش زيت الزيتون، استعملوا لهم زيت الاكل عادي صاي البنات. المهم غادي نوريكم ان شاء الله وصفه تاع اليوم كيفاش غادي نخدموها. ناخذوا عندنا كل يوم بحال مثال عندنا اليوم غادي ناخذوا هكا هذه كما راكم تلاحظوا ملعقه صغيره تكون عامره، والكبار نديروا ملعقه كبيره صاي. المهم هذه ملعقه صغيره مع ملعقه صغيره زيت الزيتون صاي. قلنا الاطفال لا داعي لزيت الزيتون. غادي نعطيكم الطريقه لخاطرش غادي تاثر عليهم الا درتوها لهم بزيت الزيتون ما تبعتوش التعليمات اللي غادي نقولها غادي تاثر عليكم. تابعوا الفيديو من الاخير غادي ان شاء الله تشوفوا الطريقه جيدا باش ما توقعوش في الخلل. المهم هنايا غادي نخلطوها بهذه الطريقه حتى تندمج زيت الزيتون مع الشاميه تاعنا ولا حلوه الترك. كاين اللي يقول ليها حلوه الترك، عفوا حيد ايمن باش يبان الفيديو مليح. انا كنت جربتها لنفسي والله، استعملت جميع انواع السيرويات هادو تاع الكحه والله واحد ما نفعني. نفعتني هاد الوصفه، قلت لكم عطاتها لي وحده، عطاتها لي ربي يحفظها ان شاء الله. عطاتني معاها زيت الزيتون هذا، قلت لي عندي زيت الزيتون اصلا نعطيه لك، قلت لها ربي يحفظك. شوفوا ما كذبش عليكم، كليتها في الليل غدوه الصباح قالوا لي كيفاش نتيا شحال من سيمانه نتيا تكحي وغير كليتي هاد الدواء في الصباح صبحتي بغيتي. وهذه نحلف لكم عليها والله تعرفوا لا نفعتني سبحان الله وصفه معجزه. قلنا حتى يندمج صاي كي ندمجوا هادو. انا الابن تاعي مازال ما جربتها بصح قالوا لي ما ديرهاش مع زيت الزيتون. المهم غادي نوريكم الطريقه اش غادي تاثر عليه. المهم ها هي كما راكم تلاحظوا ولات ها هي وين ندمج كل شيء مع بعضه. المهم غادي قبل ما نرقدوا في الليل ناخذوا ملعقه صاي. تشرب الماء تاعك تخرج برا المهم خصك ما تخرجش برا، تقعد في الدار باش ما يصوتكش الريح على هذا زيت الزيتون. وتاخذ ملعقه قبل غير تدخل في الفراش تاعك تاكل ملعقه وما تشربش من موراها الماء حتى الصباح صاي. المهم هذا هو السر في هذه الوصفه باش تكون ناجحه. على قلت لكم الاطفال ما تعطوهاش وهي تجي غير في الليل، ما تعطيهاش ثاني في النهار، في النهار قادر يكون البرد مع هذا الشتاء وكل شيء يكون البرد قادره تاثر بطريقه سلبيه. المهم تعطوها لهم في الليل قبل ما يرقدوا، تاكل ملعقه وما تشربش من موراها الماء نهائيا حتى الصباح. تعاودها غدوه مداك هي غادي تعطيك نتيجه من اليوم الاول. وهذه كي قال له انا والله غير جربتها باش تدوا عليا الثقه، والله غير جربتها انا ومن النهار الاول قلت لك جربتها مره واحده، درتها ليله واحده، كليت هذاك النهار في الليل كليت حق عجبتني، ما كليتش غير مغرف. انا مع نبغي نموت على حلوه الترك ما كذبش عليكم.
درت ملعقه كبيره ولا 2 ملاعق كبار. عجبتني، كليتها، عمرتها، ما شربت الماء حتى شبعت. صاي دركا شربت، عشيت، كملت عشيه، شربت الماء حتى شبعت باش ما نعطش من بعدا، ومن بعدا ضربت فيها 2 مغارف. صاي. المهم اللي معانا في البلدان الاخرى غادي نعاودكم الوصفه باللغه العربيه الفصحى. صاي. سمحوا لي. اللي بلدان الاخرى وقال لك باش نفهموا اللغه وكل شيء. مهم ناخذ هذه وصفه لعلاج السعال الحاد. عندنا المكون الاساسي هو زيت الزيتون، من افضل استعمال زيت الزيتون الاصلي للكبار، اما للاطفال الصغار فنستعمل الزيت العادي. وهذه هنا الشاميه او طحينه الجلجلان. طحينه الجلجلان حنايا عندنا هنا في الجزائر نسموها حلوى الترك. طحين الجلجلان هذا يتباع في المحلات. وهنا غادي ناخذوا ملعقه من طحين الجلجلان، هذا ناخذوها ونديروها في اناء ونضيفوا عليها ملعقه اخرى. للاطفال الصغار نستعمل الملعقه الصغيره، اما الكبار فوق 12 سنة نستعمل الملعقة الكبيرة. أرجو الانتباه لأنها طريقة قد تؤدي إلى نتيجة سلبية، فعليكم اتباع التعليمات. نأخذ ملعقة قبل النوم عندما نذهب إلى فراشنا بعدما نكون قد أكملنا جميع الأشياء وشربنا الماء، نذهب إلى السرير للنوم، فنأخذ ملعقة كبيرة للكبار وملعقة صغيرة للصغار، ويجب ألا نشرب بعدها الماء حتى الصباح، والنتيجة تظهر من اليوم الأول. وأنا شخصيا جربتها لنفسي فلم تنفعني الأدوية الطبية لم تنفعني أي شيء في علاج السعال الحاد. جربت هذه الوصفة من الليلة الأولى، أقسم بالله أنها من الليلة الأولى مرة واحدة استعملتها، لأني من عشاق هذه طحينة الجلجلان. أخذت ملعقة قبل أن أنام ولم أشرب الماء بعدها إلى أن جاء الصباح. في الصباح قمت بشرب الماء هذه وأكل الفطور بشكل طبيعي، ولاحظت أن الكحة ذهبت، فسميت هذه الوصفة بالوصفة المعجزة لعلاج السعال الحاد، وتصلح للأطفال وللكبار. قلنا الأطفال لا نستعمل زيت الزيتون لأن الأطفال لا يستطيعون تحمل الليلة كاملة بدون شرب الماء، لذلك يجب علينا استعمال الزيت العادي. شكرا لكم يا أصدقاء، وأرجو أن تكونوا قد فهمتم الوصفة، لأن عندنا أصدقاء متابعين من جميع البلدان العربية. رحب بكم كامل أحبابي، ربي يحفظكم يخليكم ليا. مرحبا بكم من الداخل من الخارج. كان جينا نديروها تاني بالوصفة باللغة الفرنسية ولا اللغة الإنجليزية أفضل. غادي نحاول أني نكتب الوصفة باللغة الإنجليزية ونديرها في القناة تاعي الثانية اللي نتمنى أنكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد وحصري. المهم هذه هي وصفة اليوم، أنا نقول لكم مجربة ومضمونة 100% من اليوم الأول، وجربتها شخصيا كما قلت لكم. المهم ربي يحفظكم يخليكم ليا. ما تنسوش برك الا جربتوا الوصفه وعجبتكم لقيتوا نتيجه، ما عليكم الا تولوا الفيديو تاع منوعه عائشه هذا وديروا لي تعليق رائع باللي راكم جربتوها الوصفه ونفعتكم. تحياتي لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله ويخليكم ليا، وشكرا لكم. ما تنسوش برك لايك واشتراك وتشاركوا الفيديو باش تعمل فائده، خش بزاف الناس لا تعاني وما لقاتش الحل. ربي يحفظكم ليا، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله. انا غادي ان شاء الله في الليل غادي ناكلها، وعندي الاخ تاعي راه مريض، راه فيه الكحه، قلت لي ما لا نوجد له الوصفه هذه ونعطيها للاخ تاعي باش ياكلها، ونعطيكم ان شاء الله غير تبان له النتيجه، غادي هو يقول لكم باللي راه ريح.
المهم غادي نعطيها لها، قلت لي مالا ما نخليش هاد الوصفه عندي انا، ما نكونش انانيه، نشارك بها جميع الناس. المهم هذه هي الوصفه كما راكم تلاحظوا تاع اليوم. بلا ما نطول عليكم البنات وتقولوا كتكثري علينا وكل شيء، راني درت لكم الوصفه باللغه الدارجه وباللغه العربيه. ما عليا الا نقول لكم دركا الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. تحياتي لكم، وايمن راه يبلغ لكم السلام، الى اللقاء، باي، تحياتي.